والله انا بحب مصر. انا صحيح مش مصريه كجنسيتي وما اتولدتش في مصر، انا تونسيه. التوانسه كلهم بيحبوا مصر، وانا تحديدا بحب مصر، عايشه فيها من 9 سنين دلوقتي. ناس كتير بتعتبرني مصريه لان جزء مني وروحي يعني مصريه. احنا كلنا لازم نشارك ونساهم، كل حد، كل مصري وكل حد محب لمصر يشارك في تنشيط السياحة في مصر. عايزين نقول كلنا ان مصر حلوة، فيها اماكن كتير حلوة، ويا ريت يزوروها، واتمنى انها ترجع زي الاول واحسن.